بسبب هاد الايربود شحال من واحد مشى للحبس، شحال من عائلة تفرتكات، شحال من مرة طلقات راجلها، شحال من موظف صبح ما خدامش. اييه، هادشي واقع، هاد الايربود. السيد اللي هضر على الايربودز وقال باللي راه يقدر اي واحد يتصنت عليك عنده الحق وكلامه على صواب. انا ما كنتش في الاول عارفه باللي هاد يقدروا يديروا شي حاجة بحال هكا، ولكن ملي دخلت وقلبت وشفت الفيديو اشنو كيقولوا تصدمت. ما كنتش عارفه باللي ان هاد الخاصية هذه كاينه هنا في الايفون وعندنا ونقدروا نستعملوها. Alors غادي نخليكم مع الفيديو وتفرجوا مزيان وشوفوا كيفاش كيديروا، بحالاش كيخدموا هادي. Okay، ها هو التليفون عندي هنا. مشيت لل setting، setting الاعدادات، غادي نمشي لهنا control center، ها هي. غادي ننزل لتحت وغادي نقلب على هادي اللي بالزرق فيها الودن، hearing، غنبرك عليها بحال هكا، هادي الزائد باش تطلع ليا الفوق. Okay، من بعد غنبرك عليها، صافي تزادت الفوق. غادي ندير بحال هكا، غنلقاها تزادت ليا هنايا في هاد البلاصة هادي. هيا شفتوا الودينه؟ هذه هي الودينه، الودينه اللي كتصنت اختي. غادي نحلها بحال هكا، وغادي ضروري خصك تحلي الايربودز باش كت activer داكشي. المهم الايربودز ما ديش عليهم، راه خصني نقيهم مزيان دغيا. كيديروا، انا دابا هزيت وحده، ها هي، وغادي نديرها في ودني، غير وحده. شفتوا؟ كما كتشوفوا درت غير وحده في ودني. دابا لالا غادي نخدمها، هي خدامه. غادي نمشي live listening. دابا غادي تخلي التليفون هنا وغادي تمشي لبيت النعاس ولا اي بلاصه، وهذيك هاد الايربودز كاينه في ودني، وكنبقى نسمع هذاك الانسان ولا الشخص الاخر اللي حداه التليفون ديالي محطوط، كنسمع فيه اش كيقول. ها انا دابا رانا كنهضر، والهضره ديالي هي اللي كدير هكا، راه كنسمع الهضرة ديالي كتراد في الايربودز. وانا دابا نمشي نبعد ونخلي تليفوني حدا شي حد، وانا رانا كنسمع فيه اشنو كيقول. اوا يا اختي، هادشي عاد عرفتو يا اختي. سحبني انا السيد غير زادحها الساعه، هو راه بصح الايربودز راه هادشي اللي واقع. ايوا ردوا بالكم اختي، ردوا بالكم. انا هادشي راه ما كنتش عارفه، انا راه اول مرة نشوف الفيديو، هزيتو حطيته ودخلت قلبت وقلت غادي نشوف ونبحث هادشي كيفاش داير، وضروري ما انا اللي غادي نجرب ونشوف واش هادشي بصح ولا كذوب. والصراحة بصح، واللي عنده الايربودز يجرب هاد القضية ويرد عليا. ما تنساوش ديروا الفيديو share اختي و partager، واختي partager وديري like. حياني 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 على الودينه، انتي لك على الودينه مسيخيطه. ايوا يا اختي، انا اختي جربتها في راجلي، هو الاول بقى كيضحك. قلت ليه واش هادي عارفها؟ هو ما عندوش اصلا ايربودز. قلت له واش كنتي عارفه هادي؟ قال لي اه كنعرفها. قلت له انا ما كنتش عارفها، يلا عرفتها يا اختي. غير انا الوحيدة اللي عندي هادو، هو ما كيحملهمش، ما عندوش معاهم. انا اللي كنت خديت ليا هادو هادي شحال من Apple Store. ايوا يا اختي، وهانتي يا اختي، وراه ما كاينش غير هادو اللي كيسجلوا، راه كاين بزاف ديال الحوايج عاوتاني كيكونوا صغيورين كيتحطوا في شي بلايص كيتسجلوا. كاين كاع نقولوا لي ما عندوش الايربودز هادو، راه كاينه واحد ال app، كتنزليها من ال App Store، كتسجل غير ديال التسجال، كاينين حتى لهنايا، كتديريها في التليفون، والتليفون اللي عندك شي تليفون اخر ولا هذا كتخليها ولا كيخليها هذاك الانسان اللي باغي يتصنت عليك اش كتقولي، يخلي داك التليفون محطوط عندك يا في الدار يا في الطوموبيل يا في اي بلاصه. هذاك ال app خصها التليفون يكون مشارجي، بلا انترنت بلا مولاي بيك، التليفون يكون مشارجي اختي، وكتخدميها وكتقدر تهز لك حتى 5 6 سوايع 7 سوايع ديال التصنات. اختي وين كتجي كتهزي التليفون كتبداي تصنتي، كتصنتي كاع داك الشيء اللي وقع ودار. ايوا يا اختي، واللي عزيز عليه التصنات. ايوا هذا ما كان الزيونات، صافي عرفتو كيفاش خدمات دابا. دابا تقتو باللي ان فعلا هذاك السيد ما كنت، حيت شفت بزاف ديال شي وحدين كيبقاو يضحكوا، كيقول لك ويلي اش كيخربق هذا. راه ما كيخربق ما والو، راه هادشي بصح ووريتو لكم انا دابا. وسيروا جربوها الا عندكم ال AirPods، سيروا جربوها. حبيبتي، دابا راه اللي ما عندوش ال AirPods غادي ما يقدر يقول لك لا راه ما نعرف. راه هذا خص تجربوها. سيروا دخلوا جربوا، رجعوا عليا اختي. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو باش يستافدوا واحدين اخرين، وما تنسيش اختي ديري واحد ال like وتخلي لي واحد ال commentaire، قولي لي كي جاك اختي هذا الشيء، واش فهمتي.